المشروع ده المفروض سقف ساقط. في سقف ساقط، ده شكل السقف الساقط بيبقى رسمه لك كده في المشروع، اللي هي عباره عن مربعات كده، بلاطات اللي بتبقى موجوده في السقف، وبيجي يقول لك ارتفاعه مثلا 50 سم. فانت كده عرفت ان الفرق بين السقف الساقط والسقف بتاع الحيطان اللي هو البلاطات اللي هي الخرسانيه 50 سم. تمام؟ يبقى انا كده عرفت الارتفاع. دلوقتي انا عايز اعمل بقى اكيف الاماكن دي بس بضغطات، اللي انا هركب مكنه بضغطات واوصلها واعمل ضغطات بدل الدي اكس. احنا المره اللي فاتت عملنا دي اكس، طب عايز اعمل ضغطات. فاول حاجه هدخل على الهاب، وليكن مثلا الزونه رقم اف 1 فيرست فلور 01 دي، هشوف الحمل بتاعها. اقوم داخل برنت بريفيو، تمام. طيب دخلت على اف 101 التقرير بتاعها، فلقيت ان الكويل لود بتاعي 6 من 10 طن، والبي تي يو بر اور اللي هي حوالي 7000 بي تي يو بر اور. تمام. والسي اف ام كام؟ 371. فانا هقوم داخل الكتالوج، وليكن مثلا هختار اللي هي السيلينج كونسيل ديدكتد. هي ايه؟ لا، انت بتقف عليها وبعدين بتعمل برنت، كليك يمين عليها تختار الفيو انبوت ديزاين داتا، مش بتضغط عليها دبل كليك. ديزاين داتا، كليك يمين عليها هتلاقي عندك برنت بريفيو الديزاين ريزلت. مفيش عليها، على السيستم مش على السبيس، على السيستم. تمام. ده الكتالوج بتاعي اللي هو بتاع الدكتد، دي اللي هي سيلينج كونسيل ديدكتد، دي بتتحط في السقف، تبقى عباره عن ده شكلها، ده اللي هو الكتالوج بتاعها. المفروض هو مديك مواصفاتها، هو هنا بتدي الساعات بتاعتها 12000 بي تي يو بر اور، 18000، 24، 30، 36، 42، 48، 60000 بي تي يو بر اور. ومديك هنا ادي ارتفاعها او السكنس بتاعها، مديك الدبليو في الاتش في الدي في الدبس كل واحده الاحمال بتاعتها، ومديك هي لما بتيجي تتركب في السقف الساقط بيقول لك ان اقصى ارتفاع لها كام؟ 300 مللي، وبتسيب مسافه على الاقل مينيموم 5 مللي من فوق ومن تحت. فيها مشكله؟ تمام. دي شكل الجزء بتاعي. بيقول لك هي لا اما بتسحب الهواء من تحت لا اما بتسحبه من ايه؟ من ورا. يعني بتسحب من تحت، الهواء بتسحبه من تحت الراجع لا اما من ورا. والحته الفاتحه دي بتبقى مطببه كده زي ما انت شايف، عشان لو عايز ادخل فيها فريش اير ممكن ادخل فيها امكانيه ان انا ادخل فريش اير مع الريتيرن. كل ده بيتكلم عن مواصفاتها والريموت بتاعها والكلام ده كله. كل ده حاجات تبعها، تبع المواصفات بتاعتها. انا اللي يهمني عندي اول حاجه بقى الجدول اللي احنا بنشتغل منه. اول حاجه السيستم تايب، بقول لك ده كلها هيت بامب. السيستم موديل زي ما قلنا
ال 12 دي يعني الوحده بتطلع 12000، هو بتلاقي مديك 53 كيو دي ام تي 12. 12 دي اللي هي بتطلع بي تي يو كام؟ 12000. اللي جنبها 18 24000 30000. الكولينج كاباسيتي بتاعتها بالبي تي او ده 13، ده 25، ده 30000. الانبوت كولينج بكذا، والكرنت كولينج ده الباور طبعا، الانبوت باور، وده الانبوت كرنت. تمام. وده اللي هو البي تي اور لكل 10.8 لكل بي تي اور لكل اي دبليو اتش، دي هتلاقيها مكتوبه تحت. دي وحده دبليو اتش دي ممكن تكون هي وحده انرجي. هي دايما الاي ار كولينج دي بتبقى اسمه الكيو اللي طالعه من الايفابوريتور اللي هو التن ريفريجريشن على الباور بتاعت الكمبريسور، اللي هي بتبقى وات على وات. تمام. اللي هو بيقسم، بيقول لك مثلا كل بي تي اور لكل كام وات من الكمبريسور، يبقى اسمه الباور بتاعت الكيو بتاعت الايفابوريتور على الكمبريسور. تمام. الوحده دي هتلاقيها تحت مكتوبه او في فوق، هو معرف لك ايه هي. الهيتنج كاباسيتي البي تي يو بالاور او الكيلو بالكيلو وات. الباور انبوت الاوت دور والاندور هيتنج كذا. السي او بي بكذا. تمام. السي او بي هتبقى دبليو على دبليو او وات على وات بكذا. النومينال اير فلو الاندور يونت مواصفاتها زي ما احنا قلنا في الكتالوج بتاع الدي اكس. احنا كنا بناخد من ايه هنا؟ كنا بناخد الكولينج كاباسيتي، الهيتنج كاباسيتي، الدايمنشنز بتاعتي، الانبوت باور، الباور سبلاي، وكنا بناخد الاير فلو كميه الهواء اللي هتخرج من المكنه. طيب المكنه دي هل هتركب فيها ضغطات ولا لا؟ هركب ضغطات. فانت هتلاقي في جداول محطوطه، لان في المكنه دي في امكانيه ان انت تركب ضغطات وفي امكانيه ان انت ما تركبش. زي ما قلنا في السيلينج كونسيلد ضغط تلاقي ممكن تتركب في الحيطه مثلا ويبقى فيها جريلا هي اللي بتطلع الهواء، او يبقى فيها ضغطات. لو هو عامل لك جدول خاص هتلاقي كاتب كده في النومينال اير فلو هاي وميد ولو، الفلو اللي بيطلع من كل وحده، بشرط ان هنا يبقى الاستاتيك بريشر او الاي اس تي. لو انتوا فاكرين الاستاتيك بريشر كان بكام؟ بزيرو. مين الاستاتيك بريشر او الاكسترنال استاتيك بريشر ده؟ ده كان البريشر دروب اللي بيحصل خلال الايه؟ الضغط. فقلنا اللي احنا ما بندخلش نجيبها ناخد القيمه اللي عند الزيرو، لا احنا بناخد القيمه اللي عند الاستاتيك بريشر بتاع الضغط اللي انت صممته. بس للاسف انا لسه ما صممتش الضغط، فبالتالي لما باجي بدخل باخد ايه اكبر قيمه مثلا في المكنه، او تقريبا بتبقى في رينج من 16% لحد 2/10 انش ووتر جيج. ده البريشر دروب. فطبعا الجداول اللي موجوده عندي هنا او التفاصيل دي ما ادخلش فيها غير لما يكون المكنه انا مش هركب فيها ايه؟ ضغطات. دي مش هركب فيها ضغطات او نازل. هو طبعا بيديك الجداول بتاعت كل دي 36 42 48 جنب بعض لحد ال 60. بعد كده حاجات خاصه بال بال بالمكنه. تمام. بعد كده تنزل تلاقي بيقول لك الضغط سبليت سيستم، الجداول الخاصه لو انت هتركب المكنه دي على ضغطات. اول حاجه 53 الموديل كيو دي ام تي 12 718 اللي هي ال 12000 بي تي او. هتلاقي اول حاجه بيقول لك اكسترنال ستاتيك بريشر بالانش ووتر جيج. لو كان الاستاتيك بريشر عندك زيرو يبقى هتدخل الجدول ده. لو كان الاستاتيك بريشر عندك 8% يبقى هتدخل الجدول الثاني. لو كان الاستاتيك بريشر ب 12% هتدخل الجدول الثالث. لو كان الانش ووتر جيج ب 16% يبقى هتدخل الجدول الرابع. فيها مشكله؟ بعد كده دخل على الوحده اللي بعديها اللي هي 18000. فانا طبعا انا عندي هنا بيديك الاستاتيك بريشر، بعد كده بيديك الفان سبيد هاي وميديوم ولو، وغالبا احنا بنشتغل على مين؟ حلو. الاير فلو بالسي اف ام. بعد كده بيقول لك التمبريتشر الدراي بالب والويت بالب اللي داخلين للمكنه اللي احنا كنا بنجيبهم من الهاب. تمام. بعد كده الكباستي بتاعتي عند درجه 35 درجه، او عند 43 درجه اللي هي درجه حراره الهواء الخارجي، او عند 46، او عند 52. يعني في حاله لو كانت الامبيانت تمبريتشر بتاعت البلد 35 او 43 او 46، فبدخل هنا الكباستي اجيب التوتال والسنسبل كولينج، التوتال كباستي والسنسبل كولينج والانبوت باور. تمام.
اما باقي الداتا اجيبها منين؟ الدايمنشنز والحاجات دي من ايه؟ من الجداول اللي كانت ايه؟ فوق، اللي كان فيها الدايمنشن وكانت فيها التفاصيل. لكن في الاستاتيك بريشر انا بدخل اجيب الكولينج كاباسيتي من هنا والسي اف ام اللي انا محتاجها للمكنه. طبعا انت فاتح المشروع اهو، اول حاجه بتشوف ده سقف ساقط، مديك البلاطه ادي نص بلاطه او ربع بلاطه زي ما تيجي، 1 2 3 4 5 6، والناحيه الثانيه سيمتريك زيها، حته البلاطه دي مع دي تديك واحده و2 3 4 5 6 7 7 بلاطات. دي تقسيمه الايه؟ السقف الساقط اللي عندي في المكان ده. دي شكل المكنه اهي. طبعا المكنه اهو اللي كان عندي في الكتالوج اللي هي 12000 16000 و24000 و30 و36 و42 و48. طيب فاكرين الدايمنشن بتاعتها كانت العرض بكام؟ لو انت دخلت على الكتالوج هنا الاول، انا جبت البلوكات بس بظبط ابعادها بنفس ابعاد اللي موجوده في اللي هو الويدث العرض بتاعي. انا لما انا طلعت فوق هنا ادي الجداول بتاعتي اهي اللي كانت فيها الويدث والدايمنشنز، هتلاقي عندك مديك النت دايمنشن بتاعت ال 12000، بتاعت ال 12000 الويدث بتاعها بكام؟ 780 تمام؟ والهايت 540 والدبس 200 وكام؟ 50 تمام؟ او الدبس وده الهايت اللي هو ال 25 تمام؟ ده الهايت وده الدبس. فانا عايز الويدث اللي هو 780، فاقوم جاي هنا كده بعمل امر سكيل، هو ده اهو، او اكتب اس سي سيلكت المكنه بتاعتي انتر. بعد كده بحدد البيس بوينت اللي انت عايز تصغر او تكبر منها، دايما بناخدها في النص كده تمام. بعد كده بيقول لك الريفرنس ده بتختار ار، انت عايز ايه اللي ايه اللي هتغيره او الطول اللي هتغيره ايه، فبكتب ار انتر. بعد كده احدد له الريفرنس اللي انا عايز اغير القيمه دي بدايتها ونهايتها. بعد كده اكتب بقى اللي هم كام، كانت عرضها كام؟ 780، يبقى 780 انتر. يبقى انا كده عملت العرض بتاعي اللي هو 780. تاني بعمل امر سكيل لما تيجي تغير اي سيلكت الاوبجكت اللي انت عايز تعمله سكيل، بعد كده انتر، حدد البيس بوينت بتاعتك، بعد كده ار ريفرنس وتقول له الطول اللي انت عايز تغيره من هنا لحد هنا وتكتب ال 780 بتوعك انتر، هتلاقي عمل لك الطول الجديد. في مشكله؟ بنعمل كل الابعاد بتاعت بقى 18 وال 24000 وال 30 لحد ما تخلص كل الوحدات اللي عندك في مين؟ في الكتالوج مثلا. تمام؟ اللي انت هتستخدمها في المشروع. بعد ما بعملها ببدا ادخل اعمل الايه؟ الديزاين بتاعي. بعمله ازاي؟ انا دلوقتي بقوم داخل على الهاب زي ما قلنا، بتدخل على F101 اول واحده، بتدخل تجيب منها مين؟ بنجيب منها قيمتين. اول حاجه هدخل اشوف الكتالوج هو عايز مني ايه الداتا اللي المطلوبه مني عشان اعمل سيلكت في حاله الاستاتيك بريشر اللي انا هركب ضغطات او نازل تحت. تمام؟ اول حاجه الاستاتيك بريشر اللي احنا هنشتغل عليه، هننزل هنا ادي 12، الماكسيموم عند او اكبر استاتيك بريشر بيحصل هنا هيبقى 16، يبقى اشتغل على مين؟ على ال 16. فيها مشكله؟ طيب ال 16 دي المفروض لازم الضغط اللي انا هرسمه لازم الاستاتيك بريشر اللي يحصل فيه يكون اكبر ولا اقل من ده؟ بالظبط. طب افرض طلع اكبر؟ بالظبط، يبقى هدخل تاني واعمل سيلكشن من جديد عايز اعدلها، بس غالبا ما بتحصلش يعني. طيب 16 من 100 انش ووتر جيج، يبقى اول حاجه هدخل بال 16 من 100. بعد كده بدخل يبقى معايا الفان سبيد السي اف ام انت عايزها قد ايه، بجيبها من الهاب. بعد كده بشوف الكولينج درجه الحراره الدراي بالب والويت بالب بتوع جايبهم من الهاب برضه. والكباستي بتاعتي، تعالى ندخل على الهاب كده. الهاب اول حاجه الكباستي بتاع 6 من 10 يعني 7000 ام بي اي اتش، يعني بي تي يو بر اور 7000. دي اول حاجه 7000 بي تي يو اور. وهنا السي اف ام كام؟ 371. ودرجه الحراره بتاعت الانترنج دراي بالب تمبريتشر والويت بالب 76 و64 درجه فرنهايت. 76 و64 درجه فرنهايت، دي الانترنج دراي بالب والويت بالب اللي داخلين على المكنه، اللي هم درجات الحراره اللي موجوده عندك هنا،
اللي هما موجوده عندك هنا، التمبريتشر دراي بالب والويت بالب. فانا اقوم داخل عليها، عندي هنا ادي الدراي بالب وادي الويت، الدراي بالب والويت بالب 21 و15 تمام، وعندي 24 و17 27 19 32 23. اشوف اللي عندي قد ايه. اللي عندي 76 و64. احولها بالبرنامج الاول. احولها بالبرنامج. ادي البرنامج. انا عندي اول واحده كام؟ اول واحده 76.9. 76.9 هتطلع كام؟ 24 وكام؟ هتطلع 24 و9 تمام. يبقى اول حاجه الدراي بالب اول حاجه 24 و9، والويت بالب هتطلع 64.6 هتطلع 18. يبقى 4 اقرب اللي اعلى منها او اللي زيها. يبقى هدخل الكتالوج. انا قلت لك ان اول واحده 24 و9، مين اللي بعديها؟ هو احنا المفروض هنختار عند 16 من 100 صح؟ اه صح. 16 من 100. 24 عند الهاي يبقى هاخد مين؟ 27 19. حلو. يبقى انا هاخد 27 وكام؟ و19. هم دول. يبقى هاخد 27 و19. طيب بعد كده اشوف الكباسيتي بتاعتي دي اللي هي 12. اشوف الاول الكباسيتي بتاعتي 7000 صح؟ 7000 بي تيو بر اور. اشوف عند ال 17 في الهاي اول واحده بتدي كام التوتال؟ بتدي 12475. هل مغطيه الحمل؟ مغطيه تمام. يبقى تمام. طيب بعد كده اللي جنبه اللي هو السنسبل كولينج. طيب قبل ما ادخل والكلام ده كله لازم اعرف درجه الحراره بتاعت الامبيانت كمان. انا دخلت عند 35، لازم اعرف درجه حراره الامبيانت تمبريتشر هتبقى بكام. الامبيانت تمبريتشر هتلاقيها عندك هنا اللي هي درجه حراره الاوت دور اير تمبريتشر دراي بالب والويت بالب فوق اللي هي ال 100. ال 100 دي هتطلع كام؟ لو انا كتبت هنا 100 كونفيرت تطلع 37 و7. يبقى هدخل عند مين؟ 37 و7 دي 35. دي كام؟ حلو. يبقى هدخل على 43. يبقى هنزل تاني هدخل على 43 هتطلع 11000 وكام؟ 11620. 11620 برضو ايه معديالي الحمل بتاعي. في مشكله في الكلام ده؟ 7000 بي تيو بر اور معايا؟ طيب اللي جنبه السنسبل كولينج، تعال نتاكد هي مغطيه السنسبل ولا لا. السنسبل كولينج فين؟ هتلاقي كاتب السنسبل كويل لود بكام؟ 6000 بي تيو بر اور 6900. هل رقم السنسبل مغطي؟ ده 9500 وكام؟ و15. يبقى المكنه دي تمام. فيها مشكله؟ لسه السي اف ام صح ولا لا؟ ندخل على السي اف ام. السي اف ام عندك في البرنامج كام؟ 371 صح؟ ماشي. 397 او 371 في كلتا الحالتين هي اكبر من بتاعت مين؟ المكنه. اي رقم في المكنه اقل من اي رقم بقارنه بالهاب ما تنفعش معايا المكنه. لازم تتوافق مع كله. اول حاجه مع السي اف ام مع الكولينج كاباسيتي، وعلى حسب بقى هو في الكتالوج في ايه كمان السنسبل كولينج تقارنه بيها. لو في حاجه ثانيه تقارن بيها برضه، بس اهم حاجه السي اف ام والكولينج كاباسيتي. فهي طبعا كده مش هتمشي معايا. يبقى ادخل على المكنه اللي ايه؟ اللي اكبر اللي بدأ اللي هي 18000 بي تي يو. هنزل برضو تاني عند 16 من 100 هلاقي عندي الهاي 444. تغطي ولا ما تغطيش؟ تغطي. يبقى هدخل عند 400 عند درجه حراره كام؟ حلو قوي. يبقى عند ال 27 و19 اقوم داخل هلاقي الكولينج لود عندي 17 470 والسنسبل 14 هتغطي. درجه الحراره 43 تمام. درجه الحراره اللي هي 43. يبقى انا كده عرفت ان الكولينج لود بتاعي هيبقى 17470 و14320 اللي هي السنسبل هيتنج. اقوم داخل على البرنامج اكتبهم عشان ما انساش. اقوم داخل واخد اللي هي انا خدت مين في دول. طبعا ما اخدها كوبي واروح احطها فين؟ في المكان. ما هي زيرو مش هتنفع.
مش هتنفع لان الاستاتيك بريشر بتاعي انا مش عارف هو ايه، فباخد الماكسيمم بتاعي او على أو بشتغل على الرينج من 16 ل 20%. 18 ماكسيمم مش 16 ماكسيمم 24. فين؟ 18 ماكسيمم 24 مش 16. ما انا عارف موجوده عندك لحد 24، بس انا باخد في الرينج من 16 ل 20، مش لازم عليها قوي يعني عشان الفانه برضه ما تبقاش كبيره، لان انا دايما في الرينج المشاريع بتيجي من 16 لحد 20 8 10. تمام؟ عايز تاخد ال 24 مفيش مشكله، فاهمني؟ مش هتفرق معايا، بس انا بقول لك الرنجات اللي احنا اللي دايما بنشتغل عليها بتبقى من 16 ل 20. طب افرض انت وانت بتصمم الضغط طلعت اكبر عن 16، هترجع تاني تعمل سelection للمكنه تشوف اللي اكبر منه. واصله؟ طيب دلوقتي هقوم كاتب الجدول، نفس الجدول الانبوت داتا سيستم موديل، هتقوم كاتب السيستم موديل بتاعك، هتقوم واخده من الجهاز اللي عندك او من الكتالوج اللي عندك اهو. السيستم موديل اللي عندي اللي انا شغال عليه اللي هو 53 الكيو، هتاخدها كوبي. بعد كده هتدخل على الهاب، هتقوم كاتب دبل كليك، تقوم واخد دي كده كنترول بي. بعد كده هتاخد الاندور يونت والاوت دور يونت، هتطلع من الاندور يونت والاوت دور يونت دي اللي هي 18000 صح؟ هتقوم طالع فوق في الجداول اللي قبلها عشان هو كاتب فيها التفاصيل، هتدخل هنا الاندور يونت والاوت دور يونت في ال 18000 اللي هي فين ال 18 دي 12 دي اللي هي الايه ال 18 فيها مشكله. اقوم واخد الاندور يونت اهي ادي الموديل بتاعي، وممكن ما اعملهاش الموديل سيستم موديل يكفي. تمام؟ السيستم موديل يكفي. اقوم كاتب هنا كنترول في. هو ينفع ناخد مكنه بتاعت مثلا سيستم وناخد واحده داخليه ثانيه من كتالوج تاني يعني؟ لا يعني من نفس الكتالوج، بس بدل مثلا انا المكنه كل الكباستي كويسه، بس هي المشكله في السي اف. حلو، تاخد مكانتين بدل مكنه. لا ناخد مكنه وواحده داخليه غير، ولا ما ينفعش؟ يعني ايه مش فاهم؟ يعني ايه تاخد مكنه وواحده داخليه غير؟ يعني خدنا مثلا هيت بامب رقم اللي هي 36 حلو. تمام، ولا وخدت الاندور يونت مثلا رقم 42، ينفع ولا ما ينفعش لان الكمبريسور هو مربوط بالاندور يونت او الاوت دور يونت. يعني انا الوحده الداخليه لازم تتوافق مع الوحده الخارجيه كباور، عشان الكمبريسور كل كمبريسور، امال انا بقول له الانبوت باور الكهرباء اللي داخله على الكمبريسور ليه؟ بيبقى طالبها عشان كل كمبريسور بيبقى ليه قدره، والقدره دي مرتبطه بقدره الحمل الحراري اللي هيشيله من المكان. فاهمني؟ فهي دايره مغلقه، فما ينفعش اخد وحده الخارجيه بتاعت ال 36 مع الوحده الداخليه بتاعت ال 18، ما ينفعش. ده اللي هو الدكتد، السيليكون سيل ديدكتد، هتلاقي الاخير في الترتيب. هتنزل تدخل تكتب الباقي او الدور يونت اهي، كنترول في كده كتبت التوتال خلاص. بعد كده التوتال كاباسيتي كانت طلعت كام؟ التوتال كاباسيتي انزل تحت بقى للجدول الثاني. التوتال كاباسيتي احنا اشتغلنا على ال 18 عند 16 من 100، 27 و 19 27 و 19 كانت 17470 بي تي يو بر اور. 17000 توتال كاباسيتي 17470 والسنسبل كاباسيتي طلعت كام؟ 14320 14320 الايه؟ تكست هقول لك. وبعد كده النومينال اير فلو، النومينال اير فلو هيبقى كام؟ 444 اهو 400. طبعا الجداول دي انت بتعملها مره واحده وبعد كده بتاخدها كوبي بيست من المشروع عادي. 444. الاستاتيك بريشر كام؟ 16 انش ووتر جيج. هدخل الستاتيك بريشر اللي انا شغال عليه اللي هو 16 16
دبليو جي. الكوندنسيت دايمتر والبايب سايز الكلام ده هجيبه منين؟ بالظبط هتطلع فوق عند الوحدة اللي هي جداول 18. عند 18 هتلاقي مديك هنا الكوندنسيت البايب كونكشن في الاندور يونت. النت دايمنشن ماشي، ادي النت دايمنشن ممكن تجيبها اللي هي 920 دي الاندور يونت. تمام، الاندور يونت والنت دايمنشن بتاعها ماشي. احنا عايزين البايب كونكشن سايز، عايزين الكوندنسيت 25. الكوندنسيت دايمتر 25 هيبقى 25 مللي. بعد كده البايب سايز، البايب سايز كام؟ البايب سايز البايب كونكشن سايز هتبقى ربع. ايه؟ تاخد الاثنين الليكويد والجاز، فانت هتكتب الاثنين ربع وعلامه نص، هتبقى ربع. ايه؟ ايه؟ تقول ايه؟ اقول لك دلوقتي. الربع ده بيعبر عن ايه يا جماعه؟ المواسير النحاس بتاعت الفريون اللي رابطه بين الوحده الداخليه والوحده الخارجيه. تمام، في جزء منها هيمشي فيه غاز وجزء هيمشي فيها ليكويد، لان الفريون لما بيحصل عليه البروسيس الكمبرسور بيضغط بيحوله ستيم. بالظبط، فهو دي اقطار المواسير بتاعت الفريون اللي هيمشي فيها الغاز وهيمشي فيها الليكويد، هتبقى ربع بوصه اللي هي الليكويد، والثانيه هتبقى كام؟ نص. فاكتبهم هنا ايه؟ هو عامل شرطه، الثانيه ايه؟ نص انش. ربع ونص. تمام، بعد كده الباور سبلاي بقوم جايبها برضو من الكتالوج. الباور سبلاي هتطلع كام؟ 220 240 واحد، 220 ل 240 واحد فاز. اما كده حاططها عندي هنا 220 240 واحد فاز اهي. بعد كده بكتب كام؟ النومينال اير فلو خلاص 444. فيها مشكله؟ نكتب الكلام ده ازاي؟ هقوم جاي هنا كده اعمل مربع، بعد كده في تكست هقول لك سيلكت المربع اللي انت عايز تكتب فيه مثلا اهو. بعد كده بتغير حجم الخط من هنا 2 من 10 خليه مثلا 200، وبعد كده بتبدأ تكتب 200 انتر. بعد كده اكتب بقى اللي انت عايزه. ايه؟ تمام، عادي ممكن تخليه مثلا 20 لحد ما تكتب تكست ستايل. وبعد كده بتكتب بقى عادي اهو. يعني مثلا هكتب مثلا اندور ان انبوت، ابدأ اكتب الاول وبعد كده ظبط الخط. انبوت داتا
تبدا تكتب الداتا بتاعتك انتر، وبعد كده كبر الخط. بعد كده ممكن تعمل سيلكت عليه تاني وتكبره على حسب ما يجي مظبوط معاك مع المربع. تمام ولا فيها مشكله؟ ما تعملش 200 بقى، ما تعملش 200 لانها كبيره اهي. هتعمل سيلكت هنا مستطيل اهو، بعد كده اكتب هي 2/10 هي انبوت داتا، انبوت داتا انزل اكتب مثلا سيستم موديل، سيستم موديل اهو. بعد كده تكتب اوت دور يونت والاندور يونت، اي حاجه اهو تكتب بقى خلاص. بعد ما تخلص ممكن تكبر الخط كده لو عايزه 200 انتر. انتر بتيجي برضه اهي. اكتب اي حاجه اهو، ممكن كده تلاقيه صغير هنا معاك اهو. ممكن تكبره 200 مثلا، تلاقيه كبر معاك. عملت معاك ولا لسه؟ انا كتبت كل حاجه بس مش عارف بقى خلاص اقفل ازاي. كلوز من فوق، كلوز تكست اديتور. تبقى فيها مشكله؟ اهو. وبعد ما تخلص ممكن تكبره شويه، خليه 200 مثلا كده، كلوز اديتور، هتلاقيه كبر معاك. عايز تكبره اكتر ممكن كليك يمين عليه مثلا اعمل تكست اديت، او دبل كليك عليه وتكبر تاني. كبر الخط ده شويه خليه 300 مثلا كلوز، هتلاقيه كبر معاك وهكذا. في مشكله برضه بتقابلنا احنا عايزين نحدد حاجه في المعامل لازم بدل ما يبقى مستطيل. مش فاهم. عايزين نحدد شكل مثلا، طب عايزين نشيل مستطيل عليه. ليه بيعمل لازم اللي هو فهمت قصدك. انت قصدك دي. هو حاجه ما بيقدرش يعمل الشكل ده بقى لوحده. طيب الشكل كده لو انت دنتك ضاغط على الماوس، شكله واحده يعني. لكن لو انت عايزها عدله اضغط ضغطه واحده وبعد كده اسحب. لكن لو خليتك دنك ضاغط على الماوس كليك شمال هيقوم عامل الحركه دي. هو بيعمل الحركه دي ليه؟ عشان لو في حته صغيره عايز توصل لها من غير ما توصل للشكل ككل. الفرق بين المربع الازرق الاخضر والازرق، انت الاخضر بتمشي شمال، الازرق لو مشيت يمين. طب ايه الفرق بينهم؟ الفرق ان الاخضر لو انت ظللت اي حته من الشكل هيظللك الشكل ككل، ده الاخضر. طب الازرق عشان تظلل بيه لو انت خدت حته صغيره من الشكل مش هيظلله، لازم يظلل الحاجه اللي داخله جوه الازرق ككل. يعني الازرق لازم الشكل ككل يدخل جوه المربع الازرق عشان ايه؟ يعمل سيلكت. معايا؟ يبقى الاخضر اللي انت لو عملت اي سيلكت على اي خط هيعمل سيلكت على كل الايه؟ المستطيل. لكن لو انت عملت الازرق يبقى هتعمل كله، هيعمل لك المستطيل ككل. طيب لحد دلوقتي السلكشن فيه مشكله؟ يبقى احنا دخلنا في الضغط الاستاتيك بريشر. ازاي توصل الكلام معلش؟ ازاي اعمل ايه؟ توصل الكلام اللي في المربع. هو صغير عندك، هتلاقيه صغير خالص. كبر الخط. تمام. انا كده دخلت
خلصت السيستم موديل، التوتال كاباسيتي السيستم كاباسيتي النومرال ال فلو 444 سي اف ام. فيها مشكله في الكلام ده؟ بعد كده اقوم واخد المكنه بتاعتي كوبي اهي واحطها بقى فين؟ عندك 4 اوبشن، يا اما تحطها في اليمين في الجنب هنا او هنا او هنا او هنا. اول حاجه لما بتيجي تحط مكنه الضغط، اول حاجه تشوف الحيطان، لو كان في حيطه مجاوره هتبقى في مثلا حراره او في سخونيه او في مطبخ او كافيه او كده، تخلي بالك ما تحطهاش جنب الايه الحيطه اللي هتبقى فيها او اللي حاجزه بين كافي او مطعم او مطبخ والمكنه. تمام؟ دي حاجه. تاني حاجه لما بتيجي تحط المكنه دي، لو هتحطها جنب الهول مثلا لازم تبعد عن الهول، ما تبقاش لازقه في الهول. ليه؟ لان الهواء لا اما بيسحب من ورا لا اما بيسحب من تحت، فبالتالي بتسيب بلاطه 60 سم 40 سم، المهم ان انت بتسيب حوالين الحيطه قبلها مسافه. دي حاجه. تاني حاجه دايما احنا بنحطها قريب من تسهيل الصيانه بالظبط، اللي هو اللي هيجي يصينها يقوم داخل من الباب فاتح بدل ما يدخل جوه ويبدا يطلع، يبقى جنب الباب تبقى الحته فاضيه وممكن يطلع بسهوله يعمل الموضوع. لكن انت لو عملتها هنا او هنا او هنا مش هتفرق معاك. في اي مكان على حسب ده، على حسب المصمم وعلى حسب هو بيحطها فين. احنا بنفضل ان احنا بنحطها هنا، وليكن مثلا نحطها في الجزء ده هنا مثلا اهي. في مشكله في الكلام ده؟ المكنه فيها مشكله؟ دلوقتي هدخل الكاتالوجات بتاعت الديفيوزرات عشان اختار اعمل سيلكشن لمين؟ للديفيوزر اللي هيرمي الهواء. طبعا بيبقى فيه بلوكات جاهزه برضو عشان لما تيجي تحطها اللي هي بالشكل ده. ده السبلاي، الاسهم بترمي من جوانب، وده الريتيرن. في مشكله في الكلام ده؟ ده السبلاي اهو، وده اللي ايه؟ الريتيرن. ده الريتيرن. فيها مشكله؟ طيب هندخل بقى نعمله سيلكت. انا عندك كتالوجات عدها لك، دي لسه دي مش معاك. ده اللي هو الايه؟ الاندلسيه. عندك يقعد بيشرح لك شويه في الديفيوزرات وانواعها والكلام ده كله، وبعد كده بيقول لك ان السرو تعريفات، بعض التعريفات اللي هتبقى موجوده جوه، بيفهمك الكتالوج من الاول. سيفم يعني ايه، النيك فلوس يعني ايه، توتال بريشر، النويز كرايتيريا بالديسيبل هو ايه، بعد كده الفلوستي، النويز كرايتيريا لو كانت من 300 ل 600 فيت بير مينت اللي طالعه من الديفيوزر، في حاله لو كان النويز كرايتيريا اقل من 20، اقل من 30 لحد 30 يبقى 700 600 وهكذا. تمام؟ واحنا قلنا ان في علاقه بين النويز كرايتيريا وبين مين؟ بالظبط. وانا لما بدخل اعمل سيلكشن للديفيوزر كنا بنهتم بمين؟ بالظبط. والنويز هو يعني انت لو اخترت 30 35 يبقى اوتوماتيك السرعه اوتوماتيك هو مظبطها في الجدول على السرعه اللي تناسب النويز كرايتيريا اللي انت اخترته. فاهم مشكله؟ فاول حاجه هتدخل الجدول ده بتختار المكان اللي انت بتكيفه. المكان ده يعتبر اوفيس ولا ريستورانت؟ اوفيس. يبقى هدخل هنا عند الاوفيس اهو. تمام؟ واختار مثلا الاوفيس من 20 ل 30 مثلا اللي هي البورد روم مثلا. تمام؟ او الاوفيسز جنرال بانكينج اريا، لوجز بوست اوفيسز، يعني اي حاجه من الحاجات دي ممكن اختار مثلا البوست اوفيسز. تمام؟ هتبقى من 35 لكام؟ 45. 35 ل 45 ده اللي هو النويز كرايتيريا، يبقى من 35 ل 45. لحد دلوقتي في مشكله؟ اقوم داخل الكتالوج انزل تحت بقى، جايب لك الانواع والتفصيله بتاعت الانواع ومش عارف ايه والشرح. هتلاقي في جداول عاملها لك كده ايه؟ الجداول النيك سايز والاي كي. الاي كي دي اللي هي الاريا. تمام؟ انت لو جيت طلعت فوق كده هتلاقي بيقول لك الافكتيف اوتلت اريا ان سكوير فيت سكوير. تمام؟ بالفيت سكوير. الافكتيف اوتلت اريا اللي هي الاريا الخارجيه من الديفيوزر بالفيت سكوير. مش موضوعنا ومش هتهمنا في حاجه، انا اللي يهمني مين؟ 6 في 6 دي بالفيت سكوير، ده بالانش. دي الاطوال بتاعت اللي هي النيك ولا الفيس؟ كنا بنزود على النيك كام؟ كام؟ كانت 6 بوصه. الايه؟ 2 بوصه ده في حاله لو كان الضغط انت بتصممه يبقى اكبر 2 بوصه من الديفيوزر. لكن بالظبط كنا بنزود ايه؟ 6 بوصه. صح؟ كانت 6 بوصه. فاكرينها؟
تمام. فانا دلوقتي هتلاقي عندك المربعات بتاعتك هنا اهي، بيديك اللي فوق التوتال بريشر اللي هو الاستاتيك بريشر بتاع مين؟ بتاع الديفيوزر، فتحه الديفيوزر. طيب هتستخدم الاستاتيك بريشر ده في ايه؟ في ايه؟ لما بتيجي تصمم الضغطات انت بتشوف البريشر دروب اللي بيحصل في كل فتحه. لما تيجي تصمم الضغطات الطول زائد الوصلات زائد الفتحات اللي هي بتاعت الديفيوزر ولو في دنابل. فده الاستاتيك بريشر. لما انا استقر على بعد هدخل اشوف الايه؟ الجزء بتاعي. اللي فوق ده النيك فيلوسيتي ودي معتمده على النويز كرايتيريا. فيها مشكله؟ في مشكله في الكلام ده؟ تمام. طبعا انا هدخل التوتال سي اف ام. طيب النويز كرايتيريا اجيبها منين؟ احنا قلنا من 35 ل 40. طب اشتغل عليها ازاي؟ هتلاقي مديك الوان تحت. الالوان ده بيقول لك ان الريكولينج كرايتيريا نوت اكسيد لا تتعدى 30 اللي هي اللون ايه؟ الاخضر. لكن الابيض اللي هو كل الديفيوزرات دي لحد 20 ديسيبل بيزد اون روم اوف 8 ديسيبل. تمام؟ يعني هي ما بتتعداش ال 20 تقريبا. تمام؟ بتاعت الديفيوزر. طيب اللي هنا لحد 40 واللي تحت اللي هي اعلى من كام؟ من 40 اللي هو اللون اللي هو زي الاورنج ده. فيها مشكله؟ انا هدخل على اللون اللي هو المين؟ الاخضر. انا كنت عايز سي اف ام كام من المكنه؟ 440. حلو. يبقى هدخل بقى على اللون الاخضر اشوف السي اف ام ايه؟ عشان ده في الرينج بتاع النويز كاريتير اللي المفروض احافظ عليه اللي هو ال 30 بتاع الاوفيس. فيها مشكله؟ يبقى هدخل على الاخضر. هنا هتلاقي التوتال سي اف ام 125. هنا 150 مش تبعي. 224 280 لا. 400 برضو اقل. 604 وكام؟ و20. فيها مشكله؟ 624 يبقى اقرب واحد اللي هو 624. مش هاخد الاقل منه باخد الاعلى لان كده كده ممكن اتحكم فيها. انا لو عايز 444 بس هقدر اخد منه 444 بس عن طريق دمبرز. فبقدر اتحكم في كميه الفلوس اللي انا عايزها. انا عايز 444 فاقرب واحد اللي هو الاكبر ما اخدش الاقل اللي هو 624. ابعاده كام؟ 15 في 15. عايز تسيبها زي ما هي على اساس ان الاندلسيه بتصمم فردي مفيش مشكله. هتزودها واحد بوصه تبقى 16 في 16 مفيش مشكله. تمام؟ يبقى هدخل هنا كده واقوم مزود تحت في الجدول اللي انا هشتغل 1 ديفيوزر 444 سي اف ام وهيبقى 15 بوصه ب 15 بوصه. في مشكله في الكلام ده؟ مش 600. ايه؟ لا هتكتب ال 444 بتاعت المكنه لان المكنه مش هتطلع 600 هتطلع كام؟ ف 444 هم اللي هيترموا. انا ماليش دعوه بقى بالايه؟ بال 624 انا هتحكم فيها كده كده. في مشكله في الكلام ده؟ تمام. اقوم جايب بقى الديفيوزر بعد كده احطه في المكان. خلي بالك ان انت بتحط ريتيرن وسبلاي. فانا اقوم واخد كوبي كده من اللي هي البلوك اللي عندي اهو من النص وانقله اشوف احطه فين. طبعا انت هتحطه في مقاس البلاطه. مش هينفع احطه في نص بلاطه ونص بلاطه صح؟ هيبقى في مقاس ياخد بلاطه. وليكن هحطه مثلا هنا. لازم اعمل البلاطه على المهم اللي هو ياخد بلاطه. هي قده بقى هي اقل منه. المهم اللي هو ياخد البلاطه. فيها مشكله؟ اهو هحطه هنا مثلا. طيب انا حطيته هنا. انا مش عارف المكان ده هيبقى كويس بالنسبه لي ولا لا. مش المفروض نقسمه ما مفيش الا واحد. واحد بس؟ ما ممكن واحد بقوته ودفع يقدر يكيف المكان طالما هيرمي ماشي. 400. مش ممكن نحطه في النص ونحط يعني حط اتنين. ديفايد؟ لا مش اتنين ديفايد ونحط واحد سبلاي واحد ما احنا هنحط الريتيرن لسه. تمام. بس انا بظبط السبلاي اللي هيرمي الهواء اللي هيرميني الرمي الهواء. طيب انا حطيته هنا. انا مش عارف الهواء اللي هيطلع منه هيغطي المكان كله ولا لا. بعمل ايه؟ بعمل حركه حلوه قوي. واقوم داخل تمام واشوف الثرو بتاعه اللي هيرمي من كل الجوانب قد ايه لحد مسافه قد ايه. الثرو من اتش سايد كام؟ مثلا 15. وراح فين؟ 400 اهو صح؟ لازم 600 من 5 ل 10 ايه؟ فيت. من 5 ل 10 فيت يعني بيرمي مسافه من كل الجوانب 10 ايه؟ فيت. فهو جايب ال 10 فيت دي واحولها لنفس البعد اللي انا برسم بيه على الاوتوكاد. احنا كنا بنرسم ايه؟ حلو. يبقى هدخل
اخليها لينس بالفيت هتبقى كام؟ 10 وهنا هتبقى ملي طالعه كام؟ 3048 فيها مشكله؟ 3048 معايا؟ بعمل دايره من نص الديفيوزر والدايره دي تعتبر هي المسار او الاتساع اللي الهواء هيترمي حواليه او اللي هترمي الهواء اتساع الهواء. واقوم داخل 3048 واقوم جاي من هنا كده واقوم جاي من النص سيركل سنتر دايمتر او نص القطر هيبقى من النص 3000 كام؟ 48 انتر. طيب لما انا حطيته هنا الهواء اهو شايفين الهواء مغطي الحته اللي فوق وزايد كمان هيخبط في الحيطه، لكن تحت الحته دي ايه؟ الهواء مش هيوصل لها ولا الحته دي، فممكن انزله شويه. في مشكله؟ بنزله شويه ووسطنه عشان يبقى شكل جمالي كويس. يعني انا سايب كام بلاطه من اليمين؟ 1 2 3 ومن هنا كام؟ 1 2 3 ماشي. ممكن ارحله بلاطه تمام؟ هقوم جاي من هنا كده موف، هقوم محرك الموف ده واحرك مين معاه؟ تمام انتر وامسك من النص واشوف كده لو انا نزلته هنا كده مثلا هيبقى افضل حاجه له فين؟ في الجزء ده. فيها مشكله؟ في مشكله في الكلام ده؟ يبقى انا ممكن احطه بقى هنا مثلا او هنا اهو. انتوا فاهمين اللي انا بعمله ولا في مشكله؟ انا بشوف توزيع الهواء بتاعه هيوصل لفين عن طريق الثرو. فانا هنزل كده يبقى مثلا هنا تمام. طيب انا من تحت 1 2 3 4 ومن فوق 1 2 3 4 5. هي طبعا مش فردي فطبعا هي مش هيبقى فيه بلاطه زياده عن ايه؟ عن الناحيه الثانيه لانها مش عدد فردي لانها عدد زوجي تمام. فطبعا خلاص انا عملتها هنا خلاص تمام. اعتقد كده مغطيه كل الايه؟ المكان. او ممكن ارحلها على البلاطه اللي جنبها. يعني ممكن ارحلها على البلاطه اللي جنبها تبقى افضل اهي. موف وبعد كده دي انتر اقوم واخد دي كده في مشكله في الكلام ده؟ في مشكله؟ تمام. يبقى كده الهواء توزيعه هيبقى كويس بالنسبه للايه؟ للمكان. طيب هنا المكنه حاول توسطنها مع مين؟ مع الديفيوزر عشان الضغط يجي من نصها يبقى ماشي مع الايه؟ مع الضغط عشان شكل الضغط او التوصيلات اسهلها ما يبقاش فيها مسارات كتير. هحاول هو تقريبا متوسطنه يعني بس عايز تتحرك شويه يمين شمال اهي. في مشكله في الكلام ده؟ تمام. يبقى انا كده حطيت السبلاي. طيب احط الريتيرن فين؟ اقوم جايب الريتيرن كوبي واقوم حاطط. ممكن احط الريتيرن تحت المكنه هنا مثلا اللي هو يسحب. المكنه مش باينه هو اللي باين عندي هيبقى مين؟ السبلاي. فممكن يسحب من تحت المكنه على طول ويقوم رامي فوق. او لو انت عايز تحطه في مكان تاني بحيث اللي هو
يقدر يسحب الهواء مفيش مشكله. عايز تحطهم جنب بعض مثلا هنا ماشي مفيش مشكله. عايز تحطه مثلا بس يبقى في شكل جمالي هنا مثلا مفيش مشكله. عايز تحطه بس الافضل ان احنا نحطه تحت الايه؟ المكنه. تمام؟ الافضل ان انت تحطه تحت المكنه بالشكل ده على اساس يبقى قريب من الفتحه بتاعت الايه؟ المكنه، لانه مش هتوصل بضغطات، ده هو يسحب الهواء والمكنه هي اللي هتسحب عن طريق المروحه. فيبقى الاسهل لها او الافضل هو يسحب على طول من تحت المكنه. يبقى كده انا حاطط الايه؟ الديفيوزر بتاعي. في مشكله في الكلام ده؟ وبعد كده امسح الدايره دي خلاص ملهاش لازمه. يبقى كده انا عملت اول نقطه. كده انا عملت الديفيوزرات. نيجي على الجزء ناخد مثلا واحده زي الاوفيس 103 دي. تعال ناخد مش لازم نكتب كده حاجه، مش ممكن مثلا نفهم يعني مش مناسب لسه مش ماشي عشان اكبر احسن. هو هيعرف، اصل هي هتبقى واضحه يعني. اصل انا هعمل له انا الديفيوزر اصلا، او ممكن تعمله بلون تاني. يعني احنا عاملينه احمر وده احمر، ممكن تعمله بلون تاني. يعني ممكن نخليه لون تاني مثلا هتلاقي واضح. ممكن تغير اللون، عايز تكتب له لو انت، بس هو كده كده يعني مش هيبقى خاف للدرجات يعني. يعني هيبقى عارف، لانه دايما غالبا في المشاريع احنا دايما لما بيبقى في حاجه زي دي بيبقى محطوط الريتيرن، هو هيدور عليه مش هيلاقيه، فهيلاقيه تحت الايه؟ المكنه. وبعدين هي لما بتيجي تطبعها بتطبع بالالوان، فبتبقى باينه كل لون. يعني انت بتطبعها الوان فبيبقى باين الديفيوزر الريتيرن فين والسبلاي فين. انت ممكن عايز توضح له اكتر ممكن تكتب له هنا ان في هنا ده السبلاي، وتكتب له تحت الريتيرن كذا كذا. تمام؟ وتكتب له مثلا جنبها ان هو بلو ذا سيليكون سيل دكتد مثلا سيستم، او بلو ذا سيستم. طيب تعالى نعمل رقم 3 كده. تعالى بقى نعملها سريعا. احنا عرفنا الفكره خلاص. عرفنا الفكره. هندخل على الهاب، ندخل على 3 برنت بريفيو. هنلاقي ان هي 1.5 طن، يعني 17,008 بي تي يو بر اور. والسي اف ام كام؟ 850. ودرجه الحراره الداخله 99.3، يعني تقريبا نفس الرينج اللي قريبه من اللي هناك، تبقى نفس درجه الحراره. اول حاجه هدخل، خلي بالك بقى ان احنا عايزين نحقق السي اف ام الاول، لان لو حققنا السي اف ام هيحقق الثاني. تمام؟ فندخل على السي اف ام على طول. هي 17,800 الكولينج بس 17,800. تعال نشوف بقى 17,800. 17,800 ادي ال 18. الهاي عند 16%، دي هتدي كام؟ 440. مش هتبقى معايا 17,000، مش هتمشي معايا. طيب دي كام؟ هندخل بقى الكتالوج نجيب بقى مكنه قريبه من 17,800 وسي اف ام 850. نخش على اللي هي 12 ولا 16 ولا 16. هندخل برضو على 16. 16% انش ووتر جيتش. ايه؟ ما احنا بندور بقى على اقرب حاجه تديك ال 850. ال 850. طيب ال 850 هننزل هنلاقي ال 850 12%. لا، لا 36 دي 36 ال 850 ال 36. ما احنا قلنا عشان في ضغطات فهناخدها عند الانش ووتر جيتش 12%. بالظبط هتاخد اللي هي 36 اللي هي 976. طيب انا دلوقتي مش عايز اشتري مكنه كبيره، لا ممكن اشتري مكانتين ايه؟ صغيرين. طب تعال نشوف لو انا هعمل مكانتين مثلا صغيرين. تمام؟
مكانتين صغيرين. تعالى نكتب كده هو الرقم كام؟ 17000 بي تي يو بر اور. طب خليها مكنه دلوقتي، خليها عشان واحده واحده نقسم الديفيوزر.